يا ويا الغربة شو صعبة، صعبة والله يا جماعة الخير. أولها شو بدي أقول لكم؟ جليت بلاط وصحون وجلي صحون وجلي صحون، وبعدين الله أعطاني فتحت كزية. بس والله برد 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 كندا، مو بنموت. أنا مرة وأنا ماشي بالسيارة ثلجت علي، اندفنت 55 يوم تحت الثلج. يا ربنا بحبك ما تجمدت. آخ يا ضي، أبصر مطعم هاشم لسه في البلد. زمان زمان آخر مرة أكلت عنده يمكن قبل أسبوعين. جماعة مين هذا؟ خالك العبد، مش عارفه؟ زكمك مسكع ولك أنا خالك مش عارفني؟ يلي والله ما أنا عارفك يا خالي، نصحان وهرمان، والله ما عرفتك يا خال. يا مرحب، كيفك مرت خالي؟ يخلي عظامك، امك انا. يلي والله ما عرفتك يما، كبرانة وشنعانة يا ولدي. الايام اللي هذا برن، اللي شو اسمه، شو بتقولوا بالعربي؟ الباب الباب الباب. خليك خليك يا ماما خليك. اهلين حبيبي، هلا بنادي لك الوالدة. بجيبك يا طولة الروح. يما في ولد صغير على الباب، شكله ابن الجيران، امه بعتيته بدها غرض. ايه شوفي. ادخل يما ادخل انت، يغص باله اخوك انهبل على الاخر. فوت حبيبي فوت. فوت حبيبي فوت فوت، ادخل جوا جوا اقعد. يما انت اهبل وخويتي وخالص من قبل ما تسافر، ما تسافرتك يما شطبت من مرة على ال zero. بحب اعرفك اخوك الصغير. يلي والله ما عرفتك يا عكروت، كبران كبران ما شاء الله عليك. عن اذنكم انا بدي اطلع، الحمد لله على السلامة. يلي استليلي. شو قاعد بتخرف هذا؟ والله ما انا فاهم عليه. قصده still early، يعني لسه بدري، بس هو بالوقفه جظمه عشان كان مسافر. يلا عن اذنكم. عن هلا يا اخوي، مع السلامة يا اخوي، الله يسهل امرك. روح يما روح، اقعد حبيبي اقعد. لا حول ولا قوة الا بالله. انا اذا بتصيبني جلطة ما حدا بلومني. غرفتي اني وحده، اللي على اليمين ولا على الشمال؟ اللي على اليمين حبيبي. طب افتحي لي الطريق، في وحده قاعدة بنت مكشفه على شعرها، عيب. ولك اختك، اختك سوسن، اختك سوسن. يلي يابا شو كبرانه يا سوسن، والله ما عرفتها. ابصر جاها شيء، حوشت شيء، تجوزتها بسرعة، خلفت هذا. اسمع ابو ليلي، انا لاجلك مهاجر على كندا. ليلي؟ تحكليش ليلي، تحكليش ليلي يا مصرمج، تحكليش ليلي يا بارد يا بارد. انا مهاجر على كندا، بدك تيجي معي ولا تضلك معه؟ Really؟ بدك تزلطني عند المسكة؟ اجري على اجرك. يلا يا رب. استليلي جد والله استليلي. ايش ابو شرك؟ كيف الجامعة؟ شو مالك؟ انا مش بالجامعة، انا بالمدرسة بس. يلي والله فكرتك صرت في الجامعة. بسيطة، خلص المرة الجاية باخذك معي على كندا تزور الأهرامات والنيل. بس الأهرامات والنيل في مصر. يلي هذا معناته محسوبك كاين نازل ترانزيت على مصر وانا معيش خبر. Really؟ الله يلي ومليون يلي، يلي كاين مقضيها في مصر.